ليش خليتيها تنام قبل ما أشوفها؟ ما بعرف إنك رح ترجع. شو هذا المنطق تبعك؟ جوليات شو عم بيصير معك؟ أنا راجع من السفر، معقولة ما أرجع لبيتي؟ بدر، أنا بعرفك أكثر ما أعرف حالي. أنت تحججت ببيت أخوك لحتى تهرب من منظري. يا ريت لو تعرفين حالك قد ما تعرفيني، يا ريت. أنا فايت أشوفها. انت شو عم تعمل؟ ليه هيك عم تلعب البنت؟ نزل التردد الجديد لزي ألوان 11277. الاستقطاب رأسي، معدل الترميز 27500، معامل تصحيح الخطأ 5/6.